يا قبا، نروح نشوفوا تراه. راك تظل تقول الناس توما ماكيس ماكيست. نروح نشوفوا مكانش واحد اللي يحب الماك، والماك يحبكم كيما نتوما. راكم عندكم محبة ما بيناتكم طري طري بيان. هذا في وقت كما يقولوا نيس. النظام ماهوش جزائري. النظام هذا ماهوش جزائري، سي با ان سيستم الجيريان. كي كنتوا في وقت النظام الخارجي هذا، نروح نسمعكم باش تقولوا على الماك. روحي. المشكل انه الفرشيطه هذيك العاديه ماشي تاع الماك، راهي اخطر من الفرشيطه من الدرابو تاع الماك. بارك الله فيك سي عماد، بارك الله فيك. هذه فقط. بارك الله فيك. تبعوا الكلام اللي راه يقول فيه الاخ عماد، راه مهم. ايا نروح نشوفوا الشي اللي خلاكم تحبوا الماك خير من الامازيغ. العلاقة هذه غير مباشرة هذه. في وقتك كنتوا كل تحت الحكم الخليجي الكيان. Je condamne le racisme. Je condamne l'intolérance. Mais je pardonne à une bougle femme dont les connaissances sont limitées. Ce qu'il y a de condamné, ce sont les journaux, les médias, les télévisions qui lui prêtent le micro pour dire des âneries, des bêtises. Sinon, la personne, sincèrement, elle ne m'intéresse pas du tout. هذه الهضرة هذه اللي يهضر فيها في 2018. سماك فيها زوج حوايج تريز امبورطون. في الطرف هذا فيه زوج حوايج. يقول بلي المرأة هذه نسمح لها وما تهمنيش، ما انتريس با. يجي لوي باردون. Mais je pardonne à une bougle femme. Sinon, la personne, sincèrement, elle ne m'intéresse pas du tout. دركا كي دارت اللعبة، الحكم الخارجي راح، دارت اللعبة ولات المرات تهمو ويخدم بها دركا. فاهم روحك يا راجل. Les héros de ce régime, on a des porte-voix de ce régime qui, comme la députée Naïma Salhi ou l'actuel ami personnel de Tebboune qui s'appelle Benzaïm, qui font des vidéos et des écrits racistes, insultants envers des Kabyles, ils n'ont rien. هذا في جوي اسم 2021 ولا تهمك يعني لاك ديرني الكار تاعك ولا كيف؟ فاهم راك ولا تهمك والله. Mais je pardonne à une bougle femme. Sinon, la personne, sincèrement, elle ne m'intéresse pas du tout. بكري tu t'intéresses pas. اليوم وش ولات عندك؟ Les héros de ce régime. البكري خدمت من الموتى الله يرحمهم ويساليهم، واليوم راك حاب تخدم بالقطوطة. واحد القط. نشكرهم على المجهود اللي يقوموا به